عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم مع لبنى في قناة أوليمام لبنى للطبخ والحلويات. وصفتنا ديال اليوم كما كتشوفوا هي رفيسة معشوقات الجماهير، محبوبات الجماهير، كلشي تيبغيها، كلشي كتقدم في مناسبات عدة. غنحاول اليوم ان شاء الله نقدمها لكم بطريقة مبسطة في نفس الوقت احترافية، بحيث اي واحد يقدر يديرها. ومع هذا البرد هذا هو وقتها. إذن على بركة الله ننتقلوا المقادير وطريقة التحضير. اول حاجه غادي نديرو هو التريد ديالنا ممكن نوجدوه لا قبل او لا اسبوع، او كيتبقى في المجمد ما كيوقع له حتى شي حاجه. اون فوا تنبغيو نديروه تنجبدوه نبخروه. عندنا كيلو ديال الدقيق الابيض ونص كيلو ديال الفينو، غنزيدو عليه معلقه السكر ومعلقه ديال الملحه، وغادي نعجنو كلشي بالماء دافي. العجينه خصها تكون بحال عجينه الرغايف، كتكون مرخوفه وفي نفس الوقت شاده راسها، وتكون مدلوكه مزيان. هاد العمليه كلها ممكن نديروها في العجانه، واللي بغى يستعمل يعجنها بيدو. غادي ندلكو التريد ديالنا مزيان حتى يولي كيطرطق كما تنقولوا، وغادي نحتفظوا به واحد ساعتين على الاقل، ونخليوه لحقاش ما فيه لا خميره لا حتى شي حاجه. نخليوه يرتاح ما امكن. كل ما ارتاح فاش غادي نبغيو نخدموا به غادي يتسلق معنا بسهوله. انتما كما كتشوفوا دهنتو بشويه ديال الزيت ودرت له فيلم اليمونطير وخليته. من بعد فاش غادي يرتاح ليا غادي نديرو كويرات صغار. هذوك الكويرات الصغار اللي غادي ندير كل ما كانوا صغار غادي يجيونا ساهلين في الخدمه. نديرو كويرات صغار، وخصوصا بالنسبه للمبتدئات واللي عاد تيتعلم، وحنا راه كلشي كيتعلم، كنا كنتعلموا. غنديرو دي بوليت صغار وغادي نحتفظوا بهم واحد نصف ساعه، وعاد ان شاء الله غادي نبداو الخدمه ديالنا ونبداو الطليق ديالنا. هنايا جبت مقله خاصه بالرغايف، ودرت زلافه فيها الزبده من نوع جيد والزيت ومعلقه ديال السمن باش كيبنن لنا العجينه ديالنا. وغادي نبدا الطليق ديالنا. غادي نطلقوا، وهاد المقله اللي دايره خصها تكون سخونه مزيان، ونقصوا عليها تماما باش ما يتحرق لنا الشريط ديالنا، حيت الرقيق كيطيب على ورقه واحده. خاص البوطه تكون مهيله. غادي نبدا الطليق ديالي. الورقه اللي طلقتها غادي نحطها مباشره كما غادي غتشوفوا العمليه كامله في الفيديو. انتما تنطلق حتى تيبدا يبان لي الرخامه، تيكون رقيق باش ما كيجيناش معجن. كيكون التريد ديالي رقيق. ممكن اللي عنده مقله صغيره يقلبها يديرها على ظهرها. انا عندي هاد المقله كبيره كندير فيها. هانتوما كما كتشوفوا تنطلقوا بهذه الطريقه، ونعاودوا نخدموا واحده اخرى مباشره. باش كنقول لكم الا كانت لي بولات صغار غادي يجيوكم ساهلين في الخدمه، الا كانوا كبار غادي يعذبوكم شويه. صافي كما كتشوفوا هي الطريقه واضحه امامكم.
من بعد ما طاب لي التريد ديالي كامل، ها نتوما كما كتشوفوا الورقه كتفرق على اختها. شوفوا الشكل ديالو كي داير، راه باقي سخون. هنايا نتوما الورقه كتبان، راه كيجي رائع وتيجي لذيذ. وديك المعلقه السمن اللي كنضيفوا له كتعطيه واحد المذاق وواحد الملوحه. وطيبوه مزيان، واخا يتكويوه شويه كما كتشوفوا ياخذ داك اللون الحمام ماشي مشكل، ما تخليوهش يتحرق. وصافي دابا غنخليه يبرد وغادي ندوز ان شاء الله باش غادي نقطعو. هانتوما هنايا غادي ناخذ الورقه وغادي نلويها، هكا، وغادي نبدا نقطعو بالمقص. غنبقى نقطعو بالمقص باش يعطيني بحال الشكل ديال لي باط، بحال الشكل ديال الطاغلياتيل. غنبقى نقطعو حتى نكمل الكميه كامله. فاش غنخليه يبرد ممكن نحتفظوا به، انا كما قلت لكم، في الثلاجه. الا كنتو عندكم ليله واحده خليوه في الثلاجه، والا كنتو بغيتو اسبوع ولا اكثر غادي تحتفظوا به في المجمد. يعني تيبقى كما هو، اون فوا تنبخرو تيرجع كما نتوما تشوفوا. راه الصوره تعبر على نفسها كما تنقولوا. كيجي رائع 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 بزاف. دابا ان شاء الله غادي ندوزو لتحضير الدجاج. انا هنايا استعملت جوج فراج بلديين. الا ما كانش متوفر الدجاج البلدي نديرو دجاج الرومي. وكميه ديال الدجاج كتبقى على حسب الاشخاص، كتراوح ما بين دجاجه حتى لثلاثه على حسب الاشخاص وعلى حسب المناسبه. هاد الفراج ديالي بلديين بيتهم ليله كامله في الماء والحامض والسكينجبير، وحيدت منهم جميع الشوائب وسقطرتهم مزيان ونشفتهم مزيان باش ان شاء الله فاش ندير لهم العطريه ياخذوا العطريه حقهم من العطريه ويتشربوها مزيان. الا بقى فيهم الماء ما تياخذوش حقهم من العطريه. بالنسبه للعطريه اللي غادي غنحتاج معلقه صغيره ديال البزار، معلقه صغيره ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال الخرقوم، الملحه على حسب الذوق. غنحتاج معلقه صغيره ديال راس الحانوت، راس كبير ديال الثومه مدقوقه اولا مطحونه. وغادي نحتاج كاس الماء غندير فيه تقريبا 4 غرام ديال الزعفران الحر. في هذه المرحله ما غاديش نستعمل الزيت نهائيا. الزيت غنستعملها حتى نبغي نطيب الدجاج ديالي. وهاد العمليه اللي غادي نديرو دابا حتى هي غادي نديرها ليله قبل، غنبيتو ليله كامله في الشرموله باش يشرب مزيان وتيجي بنين. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للتحضير. غادي ناخذ طاوه وغادي نديرو فيها الثومه، نزيدو عليها ديك المعلقه ديال نديرو فيها راس الحانوت، البزار، الملحه دائما كتبقى على حسب الذوق، سكينجبير، ثم الخرقوم. غنخلطوا هاد العطريه ديالنا كامله، غادي نخلطوها بداك الكاس ديال الماء والزعفران به. غادي نشربلو الدجاج ديالنا. من بعد ما خلطت الكاس ديال الزعفران والماء مع العطريه ديالي غادي نبدا دابا نشرمل الفراش ديالي. غادي نمرغدهم مزيان، ما غنخلي فيهم حتى شي قنت بلا شرموله اولا بلا عطريه، من الداخل من الجوانب بين الجلده والعظم، حتى نحسوا بان الفراش ديالنا ما بقى فيهم حتى شي قنت بلا عطريه. من بعد ما شرملتهم مزيان غناخذوا الخيط ديال المطبخ وغادي نربطوهم ونجمع لهم رجيلاتهم باش ما يبقاوش محلولين. صافي فاش نجمع لهم رجيلاتهم غادي نغطيهم ونديرهم في الثلاجه، نحتفظ بهم ليله كامله حتى لغد ان شاء الله عاد باش نطيبوه.
دابا غادي نصايبوا الكاشير ديال العشوب اللي غادي نزوقوا به الرفيسه ديالنا. بالنسبه لهذا الكاشير حتى هو ممكن تصاوبوه ليله قبل، ما كاين حتى شي مشكل. وفاش كتبغيو تحطوه تقدروا تسخنوه في الفران. غادي نحتاج هنايا عندي الكبده، تقريبا عندي 250 غرام ديال الكبده ديال الدجاج. عندي باقه ولا ربطه ديال المعدنوس وقزبر، 4 البيضات، 5 ديال الفصوص ديال الثوم، معلقه ديال السمن صغيره اختياريه، عندي معلقه كبيره ديال الاعشاب ديال راس الحانوت، شويه ديال الملحه، شويه ديال السودانيه اولا الفلفله حاره، 2 معالق كبار ديال السميده. هادشي كله غادي نديرو في الطحانه الكهربائيه، غنطحنو مزيان ونرجع معكم. غادي نجيب هذا الاناء اللي خاص بالكاشير، اللي ما عندوش يمكن يستخدم غير بلاستيك ديال الميكا. ندخلوه هنايا بسم الله. من بعد غنسد عليه وغادي نديرو يطيب في الماء غليان. غنجيب شي بريمه صغيره ولا كاسرونه ولا شي حاجه، نخليها حتى تسخن وغادي نديرو في قلب منها باش يطيب. غيطيب تقريبا ما بين 30 حتى 35 دقيقه حتى يقصح. نخليوه يبرد، عاد ان شاء الله غادي نقسمو. هانتوما كما كتشوفوا درتو في هذه البريمه فيها الماء غليان وغنخليه حتى يطيب. من بعد ما رقات الدجاج ديالي ليله كامله خليته، دابا غنضيف له تقريبا 4 ديال البصلات كبار مشلضين. انا هنايا استعملت البصله الحمراء من الاحسن، ولكن الا كانت ما متوفرش نستعملوا البصله البيضاء. ما البصله الحمراء كتعطي المذاق كتعطي حتى الختوريه للمرق. ودابا غادي نضيف العطريه، غنضيف سكينجبير، البزار، الملحه، العطريه ديالي كامله باش شرملت الدجاج ودرت له الماغيناد الليله قبل. غادي نعاود نضيف شويه. غنقلبوا الدجاج ديالنا مزيان من الجانب الاخر باش تهبط لنا البصله لتحت. من بعد غادي نضيف شويه ديال الزعفران شعره ومعلقه ديال السمن. مع السمن راه فايته حضرته معكم في القناه، دابا نخلي لكم الرابط ان شاء الله في صندوق الوصف. السمن تيجي رائع، تيجي غزال. نتوما كنحك شويه ديال الزعفران الحر ما بين يديا. كنعرفوا بان الزعفران والسمن هو اللي كيعطيو داك النكهه المغربيه للطياب. وزدت كاس ديال زيت الزيتون، ما استعملش نهائيا زيت المائده. وغادي نضيف الماء غليان. دائما فاش نضيفوا الماء غليان على النصيب ديالنا ونخليو الدجاج ديالنا يطيب. بطبيعه الحال نطيبوه على نار مهيله. وما نديروش الماء مباشره فوق الدجاج، نديروه دائما في الجنب، ونديروا ربيطه ديال القزبره ومعدنوس ونسدو عليه ونخليوه يطيب على خاطره. هنايا خديت كيلو ديال البصله قطعتها شرائح بحال اللي كنحضروا للتفايه. انا فضلت البصله نطيبها بوحدها، نطيبها معلكه، ما بغيتش نضيفها على المرق ديال الدجاج. كناخذوا 2 مغارف من داك المرق اللي عندنا ديال الدجاج البلدي وكنضيفو على البصله ديالي باش تاخذ لنا ديك النكهه وديك العطريه اللي كاينه كامله في الدجاج. وغنضيف شويه ديال العطريه، غنضيف شويه القرفه، نضيف شويه ديال الزعفران، شويه ديال الخرقوم، شويه السكينجبير، شويه ديال البزار، ومعلقه ديال السمن. انا المساند الرسمي ديالي هو السمن ضروري. كان تيعجبني بزاف في الطبخ، تنستعملو بزاف. ونقلبوا ديك البصله ونشحروها ونقصوا عليها، نضيفوا لها شويه ديال زيت المائده ونقصوا عليها ونخليوها تتعلق وطيب على خاطرها.
بلا ما نضيفوا لها الماء نهائيا. داك المرق اللي هزينا من الطاوه ديال الدجاج راه كافي. نحركوها ونخليوها طيب. ما نساوش مره خصنا نحركوا الطاوه ديالنا ونقلبوها، نقلبوا الدجاج ديالنا على جميع الجوانب باش يطيب مقاد. ضروري مره التحريك. هنا خديت 4 ديال الريوسه ديال الثومه غسلتهم وغادي نلوحهم صحاح يطيبوا في الطاوه ديالي. ودائما تقبوا الفخاض والصدر ديال الدجاج باش كيخرجوا داك الماء اللي تيكون حاصل في تمايا، وفي نفس الوقت يدخلوا الطياب ويشرب ديك العطريه اللي كتكون في الطاوه. مره تقبوه. انا ناخذ زلافه صغيره ديال العدس وتقريبا 3 ولا 4 ديال المعالق ديال الحلبه، وغادي نغسلهم. غنديرهم في هذه الكاسرونه. غادي نضيف عليه، انا كنطيبهم بجوج حيت راه تيطيبوا مقادين. العدس تيطيب مقاد مع الحلبه، كاين اللي كيطيب كل حاجه بوحدها اولا كيضيفوهم في المرق. كاين اللي ما تيبغيش المرق فيه الحلبه، كنطيبهم بوحدهم. كناخذوا مغرفه ولا جوج من داك المرق ديال الدجاج وتنزيدوها شويه د العطريه بنفس الطريقه باش طيبت البصله. كنزيدوها شويه ديال العطريه ونزيدوها الماء ونزيدوها الزيت ونخليوها تطيب ديك العدس بوحدها في الحلبه. هنايا زدت لها شويه ديال راس الحانوت وغادي نزيدها الماء والزيت وغنخليها طيب حتى هي على خطرها بنفس الطريقه. انا كنفضل هكا كل حاجه بوحدها. كاين اللي ما تيقدرش على داك المذاق مجهد ديال الحلبه في المرق ديال الدجاج. فاش توصل لنا البصله لهاد المرحله وتلوى وتبدا تشد اللون ديال التحمر، غنضيفوا لها معلقه ديال القرفه وغنضيفوا لها السكر، طويبه ديال السكر دائما على حسب الذوق. انا درت طوبه واحده، تقدروا ديروا اكثر، اللي كيبغي الحلاوه يدير جوج. غادي نحركوا كلشي وغنخليوها حتى تعلك. فاش تعلك معانا نزيدوها زليفه صغيره ديال الزبيب ديجا كنت مفزقاه في الماء حتى تحيدت منه ديك الغبره ديالو وكيتنفخ حتى شويه، ونقصوا عليها ونخليوها تعلك ونطفيو عليها. خديت هنايا 250 غرام ديال المشماش يابس، فزقته تقريبا واحد نصف ساعه. من بعد زدت له مغرفه ديال المرقه وغادي نضيف له السمن وغنضيف له القرفه والسكر ونخليه يتعلك حتى يتعسل لنا مزيان. نفس الطريقه درتها للشريحه، غير ما صورتش الشريحه الفيديو مشالي بنفس الطريقه. وفي الاخير كنضيفوا شويه ديال السكر هانتوما كيما كتشوفوا. قبل ما نصبوا الرفيسه ديالنا كنحطوا كل شيء قدامنا. الثومه انا حيدتها من الطاوه باش ما تحلش. هنايا قاديت شويه ديال التمر ودرت له عمرته بالكركاع، هادشي للتزيين. الكاشير ديالي قطعته دوائر كما كتشوفوا. البصله ديالي هي معلكه واجده واقفه في المريقه ديالها. حمرت شويه ديال اللوز اللي فسخت اللوز وحمرته في شويه ديال الزيت. عندي هنايا بيض السمان، ودائما الزيت تيبقى على حسب الاختيار وعلى حسب المتوفر. هذا المشماش ديالنا من بعد ما تعسل، والعدس والحلبه ديالي فاش طابوا. هذا التريد ديالي درتو في البرمه والكسكاس باش يبقى سخون. غادي نبخرو قبل ما نقدمو. الدجاج ديالي هو طاب كما كتشوفوا، طاب مزيان حتى السدير ديالو ولا طايب بحال الزبده. صافي المريقه ديالي واجده، كلشي واجد عندي، كلشي سخون. دابا ان شاء الله غادي نبداو الصبان ديال الرفيسه ديالنا.
هانتوما كما كتشوفوا التريد ديالي سخون، درتو في الطبسيل. دابا راه غادي نصب بالزربه باش تبقى لي الرفيسه سخونه، مع دابا الجو بارد دغيا كلشي تيبرد. من بعد غادي نحط الدجاج ديالي، غادي نسقي غير شويه، ما نسقيوش بزاف باش ما تعجنش معنا، حيت غادي نحطوا المريقه مرافقه الطبازله غنحطوها في زليفات. نسقيوها غير شويه، نرشوها وصافي، ماشي تكون ما تكونش معجنه. ثم غادي ندير البصله ديالي فوق الدجاج، ديك البصله كلها غنديروها فوق الدجاج تفايه. غنديروا الدوائر ديال الكاشير، وكنتمنى طريقتي في التزيين تعجبكم، ولكن كل واحد الذوق ديالو. تبارك الله، راه تبارك الله المغربيات مبدعات في التزيين ديال الاطباق ديالهم. البيض والشريحه والمشماش درتهم في هاد العويدات. غادي نبت داك الدجاج كله بهاد العويدات ديال البيض والشريحه وبيض السمان والشريحه والمشماش. التمر درتو في الجوانب. شتت داك اللوز فوق البصله. هنا راني كنزرب باش نقدمها سخونه. ثم غادي ندير العدس والحلبه في واحد الزليفات صغار ونحطهم في جناب، وندير في كل زليفه غادي ندير ويص ديال الثومه. وصافي هادشي اللي كاين. قبلوا عليا وقبلوا على التقديم البسيط ديالي، كنتمنى يعجبكم ويرقكم. المهم الطريقه راه سهله ومفصله، واي واحد ان شاء الله غادي يقدر يحضر الرفيسه. كانت هذه هي النتيجه النهائيه ديال الطبق ديالنا ديال اليوم اللي هو الرفيسه. كنتمنى يعجبكم، كنتمنى الفيديو تكونوا استفدتوا منه وعجبتكم طريقتي في التقديم ولا في الطياب. وشكرا جزيلا على التعاليق الزوينه ديالكم. ما تنسونيش من لايك، والى فيديو قادم باذن الله. مع السلامه.